قلي لأنه ما فيش سولار، والسولار مش متوفر، الظروف صعبة، يعني الوضع صعب، فيش سولار واحنا بدنا نعيش، بدنا نمشي حياتنا.